السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بالف خير. اليوم ان شاء الله غادي كما وعدتكم غنعطيكم وصفه اخرى ديال السعله والبرد الكحه سورتو هذيك اللي كتكون ناشفه. دابا هذا هو الموسم ديال الامراض بزاف اللي عندهم علاقه بالبرد. هي سهله الطريقه غادي نوريها لكم ان شاء الله. كنتمنى تفيدكم. غنحتاجوا بالنسبه للمكونات غنحتاجوا برتقاله اولا ليمونه حامضه. استعملت البرتقال لانه على حسب المعده كاين ناس ما كيستحملوش الحامض في المعده ديالهم، الناس اللي عندهم التهابات في المعده يستعملوا البرتقال. غنحتاجوا العسل الحر وغادي نحتاجوا شويه ديال الزيت اللي فيها الثومه. راه غادي نحط واحد الفيديو فيها الطريقه ديال زيت الثوم اللي كنحضر في الدار. سينو الا ما كانش محضرينه من قبل غتاخذوا غير شويه زيت العود تقريبا 2 معالق كبار، غادي ديروا فيها طريفات ديال الثومه وغديروها في البا ماغي. يعني ما ديروش ديريكتومون في العافيه لانها غتحرق، ديروها في حمام مريم حتى تطلق فيها واحد شويه تكشكش شويه وكتطفيو عليها وكتخليوها. اول شيء هو اننا غادي نديرو هاد البرتقاله انها تسلق. غادي نديروها عادي نقشروها ونرميوها في واحد شويه ديال الماء حتى تسلق مزيان. سمحوا لي على لي كونديسيون فاش كنخدم. الاهم هو انه الفكره توصل. لو بلان اللي عندي فوق البوطاجي ما فيهش الاضاءه مزيان، داكشي علاش كنجي فوق هاد الطبله. المهم الفكره واضحه. انا غادي نوريكم غير غادي نقشروا البرتقاله عادي وغادي نديروها تسلق مزيان حتى 15 دقيقه تقريبا حتى كتسلق مزيان وتقريبا ما تيبقاش فيها الماء. عاد غادي نوريكم الكماله ديال الطريقه. كيس صغير ديال الماء وغادي نردها. طيب قلت لكم تنخليو البرتقال ديالنا تيغلى مزيان 15 دقيقه ومن بعد نصفيوه من الماء، تنحيدو من داك الماء تناخذو غير البرتقال بوحدو وكندوزوه في الصفايه كنمعكوه مزيان باش ناخذو الخل يعني داك العصير ديالو. كنمعكوه مزيان هو سيراتي ولا رطب بعد ما تيتسلق وتناخذو كاع داك الماء وتيبقاو دوك الجلوف من فوق ديال الصفايه. المهم كما قلت لكم كناخذوا الصفايه وتنمعكوا فيها هاد الليمون مزيان اللي تسلق باش كنستخلصوا كاع العصير ديالو تيهبط لتحت. بعد ما خدينا سقينا البرتقال ديالنا ها هو غادي ناخذوا منه تقريبا 2 معالق كبار اولا الكميه كلها حسب الكميه اللي بغينا نصايبوا. المهم كنديروا كميه متساويه ديال هذا البرتقال تقريبا 2 معالق كبار عامرين، نفس الكميه ديال البرتقال نفس الكميه ديال العسل الحر. حاولوا ما نستعملوش نفس المعلقه، يعني المعلقه اللي غنديروا في العسل تكون ناشفه. هي المعلقه الاولى المعلقه الثانيه. عندي هاد العسل شويه قاصح وغادي نضيفو دابا الزيت نفس الكميه كذلك 2 معالق. بسم الله. ديال الثوم في الاول تنحركو مزيان. هبا بنتي حيت كتعيط ليا فوالا نحركو مزيان حتى كيذوب هاد العسل اللي تينسجم جميع العناصر. المهم هذا هو السيرو ديالنا. هما المكونات اللي فيه فقط. راه فعال بزاف وزوين بزاف للبرد خصوصا الدراري الصغار وحتى الكبار. المهم الكحه الناس اللي تيكحبوا سورتو اللي فيهم داك السعله ناشفه بزاف ما كتخليهمش ينعسوا بالليل، وكذلك الرواح ومن جميع الامراض ديال البرد. راه الخصائص ديال الثومه زيت البلديه العسل الحر وكذلك البرتقال معروفين بزاف. هاد الخليط غادي نحتفظوا به فواحد القريعه. من الافضل عندنا ديك القريعه ديال الستيرو. ها عندي شويه دوك القريعه ديال الستيرو اللي تيكونوا مغموقين في اللون باش نحافظوا عليه لانه الاشعه ديال الشمس ما يعني تيفسدوا هاد الخلطات اللي بغينا نحتفظوا بهم بضعه ايام. المهم الا ما كانش غادي نستعمل غير قريعه بحال هكا. انا ما عنديش ديك القريعه ديال الستيرو دابا شي قريعه هكا وغادي نغطيوها بالالومنيوم. انا غادي نوريكم الطريقه اللي غادي ندير. كناخذها هكا
نديرو فيها الخليط ديالنا. كيتخاد معلقه كبيره في الصباح، معلقه كبيره في الليل قبل ما نعسو. راه فاعل بزاف. هذا هو السيرو ديالنا بعد ما وجد. كنتمنى الفكره تفيدكم بزاف وتجربوها، ففي جميع الحالات كيبقى ديما احسن من المواد الكيماويه. هذا السيرو كيستعمل الكحبه كما تيقولوا لها البعض، او السعله خصوصا الناشفه، وجميع نزلات البرد بصفه عامه، لانه كيحتوي على زيت الزيتون، الثوم والعسل الحر، وكذلك البرتقال اللي معروفين بزاف بالخصائص ديالهم ضد نزلات البرد وجميع الاعراض ديالها. ممكن تحتفظوا به لمده اسبوع في الثلاجه، ولكن من الافضل ملي تبغيو تناولوه حاولوا تسخنوا شويه، ما تشربوش بارد مباشره من الثلاجه. لا عجبتكم الوصفه واستفدتوا معايا ديروا لي جيم باش تشجعوني، ولا بغيتوا تشوفوا مزيد من الوصفات سواء ديال الطبخ ديال الجمال اولا ديال الصحه، تابوناو على لاشين وديروا جيم لاباج فيسبوك باش ديما توصلوا بالجديد سواء ديال القناه اولا ديال المدونات. هلاو فراسكم بزاف وفي صحتكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.